معركة اليرموك، فاتحة الإسلام في الشام وكبرى هزائم الروم. معركة وقعت بين المسلمين والروم البيزنطيين قرب نهر اليرموك في غور الأردن عام 15 من الهجرة، وتصنف بأنها واحدة من أكبر المعارك حسما في التاريخ، وقد وصفت بأنها معركة القرن وأهم المعارك المحورية في تاريخ العالم. ووصف قائدها خالد بن الوليد في بعض المصادر الغربية بأنه أعظم عقلية عسكرية في تلك الحقبة. بدأها الروم بسبب خساراتهم المتلاحقة لعدة أراضٍ لصالح المسلمين، فجهزوا لملاقاة المسلمين أكثر من 200,000 من الجنود، ولاقاهم المسلمون ب64,000 يقودهم خالد بن الوليد، واستمر القتال 6 أيام حتى هزم الروم ودخلت بلاد الشام في الإسلام. فور تولي أبي بكر الصديق رضي الله عنه الخلافة بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، وجه فتوحاته نحو الشام، وعين على رأس الجيش خالد بن الوليد رضي الله عنه الذي هز جيشه أوساط البيزنطيين، ثم عين عمر بن الخطاب بعد توليه الخلافة أبا عبيدة بن الجراح واليا على الشام. وقد تكبد الروم وعلى رأسهم هرقل خسائر كبيرة، حيث خسروا مدن الشام مدينة تلو أخرى، حتى رأوا الشام تخرج من أيديهم إلى أيدي المسلمين. قرر هرقل الذي كان حينها يقيم في أنطاكية حشد ما يستطيع من مقاتلي القسطنطينية والشام وروما، وتجهز للمعركة الفاصلة التي هدف منها إلى إيقاف المد الإسلامي عن الأراضي الشامية. فأمر بتجنيد كل من بلغ الحلم من سكان إمبراطوريته، وجمع متطوعين من أرمينية وأنطاكية والقسطنطينية، فاستطاع حشد نحو 240,000 من الجنود من جميع أنحاء مملكته، وجمعهم في وادي اليرموك بالشام. ولما وصلت أنباء تجهيزات جيش البيزنطيين إلى أبي عبيدة بن الجراح الذي كان حينها في حمص، اجتمع مع قادة المسلمين وقرروا بعد المشاورة أن تخرج القوات الإسلامية من المدن التي فتحتها وتتمركز كلها في موقع قريب من بلاد الحجاز، حتى يعدوا جيشا واحدا لملاقاة الروم، ثم يرسلوا إلى الخليفة عمر بن الخطاب لطلب المدد منه. فرأى خالد بن الوليد أن جيشه بحاجة إلى تنظيم جديد في مواجهة الروم، فاعتمد لأول مرة في تاريخ الحروب الإسلامية تنظيم الكتائب. قسم خالد جيشه إلى ما بين 37 و40 كتيبة، في كل كتيبة منها ما بين 600 إلى 1000 مقاتل. كان أبو عبيدة بن الجراح على وسط الجيش، ومعه عكرمة بن أبي جهل والقعقاع بن عمرو، وعلى الميمنة عمرو بن العاص، وجعل يزيد بن أبي سفيان على الميسرة، وفي المقدمة قباث بن الأشيم مع فرقة مراقبة واستطلاع للعدو، وفي المؤخرة سعيد بن زهير مع 500 فارس لقيادة النساء وحمايتهن. وبقي خالد مع 4,000 من الخيالة في ظهر الجيش يتحركون حسب معطيات المعركة، وجعل النساء بظهر الجيش. وقاد جيش الروم الأرميني فاهان، وهو من أبناء فارس، وكان قد تنصر ولحق بالروم، وكان في جيشه وحدات بيزنطية من أنطاكية وقنسرين وحلب، وقيل إنهم من النصارى غير العرب، إضافة إلى 12,000 مقاتل من رجال القبائل العربية المتنصرة المقيمة في بلاد الشام، وعلى رأسهم الأمير الغساني جبلة بن الأيهم. وقد وقعت المعركة في منطقة تابعة للغساسنة الذين كانوا غير راضين عن حكم المسلمين، فتطوعوا للقتال مع البيزنطيين. ورأى المسلمون أن في مسار الروم حركة التفاف قصد بها خط الرجعة عليهم، فخرجوا من دمشق باتجاه الجابية، حيث سيلتقون بجيش عمرو بن العاص في فلسطين، ومنها ينتظرون مدد الخليفة عمر بن الخطاب رضي الله عنه. وقيل إن سبب خروج جيش المسلمين للجابية نقض بعض سكان الأقاليم المفتوحة عهدهم مع المسلمين، وإثارتهم اضطرابات عليهم، مما أثر في الوجود الإسلامي في الأردن وفلسطين. فرفع عمرو بن العاص إلى أبي عبيدة تقريرا بذلك، فقرر القادة بعد عقدهم اجتماعا الخروج إلى الجابية. ولما تقدمت جيوش الروم إلى نهر الأردن باتجاه المسلمين في الجابية، تراجع المسلمون إلى اليرموك خشية أن يحاصرهم الروم ويقطعوا خط إمداداتهم، ويحول بينهم وبين شمال الأردن والبلقاء التي تربطهم بالحجاز. وفي هذه الأثناء فوض أبو عبيدة سلطانه لخالد بن الوليد الذي اختار اليرموك مركزا لتجمع القوات، وذلك للابتعاد عن مناطق الإنزال البحري للبيزنطيين الذين كانوا يسيطرون على البحر المتوسط، وللاحتماء داخل البلاد والانسحاب عند الضرورة إلى الصحراء العربية.
وعندما وصلت جيوش المسلمين وجدوا أن الروم قد سبقوهم وتمركزوا غرب وادي الهرير من الضفة الشمالية لليرموك، فانتشر خالد بجيشه شرق الوادي، وامتد عسكره من تل الأشعري عند مجرى اليرموك جنوبا، فصار وادي الهرير من الشرق خلفه، وعلى يساره اليرموك جنوبا، وعلى يمينه طريق مفتوح نحو شمال نوى، وبذلك سد على البيزنطيين منفذهم الوحيد إلى الشمال. أما فهان فقد وضع المعسكر الرئيسي قرب الياقوصة للدفاع عن طريق واصل بين مصر وسوريا، وجعل وادي الرقاد المتفرع من نهر اليرموك خلفه. وتقول المصادر الغربية أن الروم لم يكونوا على عجلة من أمرهم، وجاءتهم أوامر بالمماطلة قدر الإمكان ومحاولة دفع المال للمسلمين لحثهم على العودة إلى جزيرة العرب أو المماطلة بالمفاوضات حتى يستعد الساسانيون الفرس لمهاجمة العراق، لكن تأخيرهم هذا كان فرصة لتجهز المسلمين ووصول المدد الذي أمدهم به الخليفة عمر بن الخطاب. بقية أحداث المعركة في الجزء الثاني.